يا صباح الفل. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة معانا تورتة كيوت جدا من نستو تورتن. هي تورتة بامبي. هنتعلم مع بعض ازاي نعملها في البيت خطوة بخطوة. اول حاجة عشان نعمل تورتة زي دي لازم يتعمل لها شاسيه، لان التقل بتاع التورتة ما ينفعش يقف على رجلين ضعيفة، لازم تكون الرجلين قوية وتستحمل. فانا جبت زي المسمار القلاووز بس هو طويل ومن غير راس، وطبعا صواميل وورد عشان اربط بيها كويس في القعدة. فربطت 4 رجلين في القعدة كويس بالصواميل وبالورد، وبعدين حطيت فوقيهم قعدة تانية اللي هي هتبقى جسم بامبي فوقيها. وفي القعدة دي ثبت في النص مسمار تاني اللي هو هيكون فيه رقبة بامبي. طبعا القعدة دي عبارة عن قعدتين تورتة عكس بعض، انا عاملاهم عشان تبقى كأنها واقفة في جنينة، والجنينة دي على شكل وردة، فانا هقصقص منهم في الاخر عشان يبقوا على شكل وردة. طبعا غلفتهم عشان هيكونوا ملامسين للكيك، غلفتهم بفويل. وبعدين بدأت احط طبقات الكيك وفوقيها الجناش. عشان نعمل جسم بامبي هنعمل طبقتين من الكيك، ده الطبقات الأساسية. وبعد كده الطبقة الثالثة مش هتكون كاملة، هتكون نص حجم الطبقتين اللي تحت، عشان جسم بامبي في النص من ورا فيه كيرف شوية لتحت، فاحنا عايزين الحتة دي تكون فاضية اللي في النص. هنبدأ نعمل الرقبة، هنحط قطع صغيرة على قد الرقبة عشان هننحت منها في الآخر. هنحط برضو الكيك وفوقيه الجناش لحد ما نوصل لارتفاع شكله مناسب. دلوقتي أنا عايزة أحط قاعدة تانية عشان تشيل راس بامبي، لأني لو حطيت راس بامبي هتبقى خارجة شوية لبره، فأنا لو حطيتها من غير قاعدة ممكن تقع. لازم يكون في حاجة قوية من تحت شايلاها. وبرضو هربطها بالصامولة بوردة الأول وبعدين صامولة، أربطها كويس وبعدين هغلفها عشان هتكون ملامسة للكيك. طبعا الطبقات اللي احنا بنحطها للراس هي أكبر من حجم الراس، بس احنا بنعمل حجم أكبر شوية عشان احنا هننحت منه في الآخر. راس بامبي أكبر شوية فهنحتاج نحط طبق كمان، وعشان تكون الراس ثابتة أكتر نثبتها بخشب بتاع المطبخ. وبعدين هنبدأ ننحت. عشان أنحت الشكل يطلع مظبوط لازم دايما يبقى جنبي يا إما لعبة أو ماكيت صغير من الشكل اللي أنا بعمله، أو صورة زي ما هو باين في الصورة كده. أنا جبت صورة بامبي عشان تكون مرجع ليا أبص عليها وأشوف الكيرفات مظبوطة ولا لأ. فهنا أنا حسيت أن الراس محتاجة تعلى شوية لأن راس بامبي هتبقى عالية شوية من ورا. حطيت حتة كيك تاني وهنبتدي ننحت. طبعا كل الكيك اللي احنا بننحته اللي بينزل من التورته مش هنرميه لان احنا هنستعمله تاني. لو لقيت الشكل بدأ يبقى مظبوط ابدأ اغطيه بالجناش. وطول ما انا بغطي بالجناش ممكن اكتشف ان في حتة مش مظبوطة فارجع انحتها تاني. لازم دايما ابص على كل التفاصيل واتأكد ان الكيرفات كلها مظبوطة. ابص على التورتة وابص على الصورة او ابص على الفيجور اللي معايا
حسيت ان لسه محتاجة حتة كيك كمان، حطيت لها حتة كيك بس محتاجة اصغر شوية، فهنشيل منها شوية. بعدين اغطي تاني بالجناش. نقدر ننحت بسهولة من الكيك، لكن لما نكون محتاجين نزود للتورتة في بعض المناطق بنحس ان هي لا محتاجة ترتفع عن كده شوية، ففي الحالة دي هناخد الكيك اللي كان بيقع من واحنا بننحت وهنحط عليه جناش عشان يكون متماسك شوية، نخلطه مع بعض فيكون متماسك شوية. ونقدر نحط في الأماكن اللي محتاجينها تكبر، في كيرفات مش مظبوطة مثلا نحط فيها عشان تبقى مظبوطة. طبعا البامبي أو الحيوانات عموما بيبقى في عضلات في الجسم، مش هينفع ان هي تكون نازلة فلات، لازم تكون فيها كيرف بتاع العضلة. فدي عشان نعملها موضوع الكيك بالجناش ده بيسهل الموضوع جدا، ان احنا ممكن نملى الاماكن اللي عايزين نملاها. هنا انا حسيت ان المنطقة دي مليانة شوية اكتر، فقررت اشيل منها، وكل حتة بشيل منها كيك لازم اغطيها تاني بالجناش عشان تبقى متقفلة كويس. شكلها بدأ يقرب شوية بس وشها لسه مش كيوت قوي، محتاجين نخليه كيوت اكتر من كده. هنشيل شوية من الوش، نحاول نعمل لها تجويف للعين يكون مظبوط. وبعد ما ننحت طبعا هنحط جناش تاني. طبعا مرحلة النحت دي اكتر مرحلة بتحتاج صبر ووقت، لان احنا عايزين نطلع التورتة شكلها طبيعي على قد ما نقدر، فاحنا محتاجين نركز في كل تفاصيلها، كل كيرف لازم نعمله مظبوط، كل عضلة لازم نعملها مظبوطة، تجويف العين لازم يكون مظبوط، فلازم يكون عندنا شوية صبر وشوية وقت. شكلها بقى مقبول إلى حد ما. في أماكن حسيتها محتاجة تزيد شوية فحطيت لها تاني كيك بالجناش. عضلات الرجلين من الحاجات اللي مش هتقدري تظبطيها الا بطريقة الكيك والجناش، لان مش هينفع نحط كيك قطعة كيك على بعضه تحت هنا، فدي نقدر نظبطها بايدينا بالكيك والجناش. لسه وشها محتاج شوية كمان، احنا عايزين البوز يبقى رفيع اكتر من كده، فهنشيل شوية من الخدود نحاول نخلي البوز ارفع.
طول الوقت نحاول نظبط في كل الارتفاعات وكل الكيرفات. شكلها مقبول، بس انا حاسة ان هي من الجناب محتاجة تبقى كيرفي اكتر من كده، فاشيل شوية من الكيك والجناش، اخلي ليها كيرف لجوه شوية لحد ما احس ان الكيرف بقى شكله مظبوط شبه الحقيقة. بعدين اغطيه بالجناش. الرجلين هعملها برضو بالكيك والجناش بسمك يكون شكله مناسب مع حجم الجسم. وطبعا بصوابعنا نحاول نظبط شكل العضلة على قد ما نقدر. شكل الرجلين مظبوط. بامبي عندها ركبة شوية من ورا، طبعا نحط عليها برضو جناش من بره عشان يمسك الكيك كويس. هنبدأ نفرد عجينة السكر. لازم الأول ندعكها كويس 10 دقايق مثلا لحد ما تطرى، وبعدين نفردها علشان نحطها على بامبي. طبعا لو ما لقيتيش عجينة سكر بنفس اللون ممكن تجيبي عجينة بيضة وتلونيها في البيت. بعدين هنحطها على بامبي ونحاول نفردها نلزقها في جسم بامبي. طبعا في المرحلة دي بيحصل كتير ان العجينة ممكن تتشقق، وطبعا العجينة ممكن ما تكفيش تتحط على التورتة كلها لان التورتة كبيرة، فمش لازم ان العجينة تكفر التورتة كلها مرة واحدة. احنا ممكن نعمل على كذا مرحلة وبعدين بنصلح الفروق. كل جزء بنحطه من عجينة السكر بنحاول نلزقه بإيدينا، بنبل إيدينا شوية مية ونساوي بين الفروق. الفروق دي في الآخر ما بتبقاش باينة. بعدين هنكمل الوش وهنعمل الفروق بنفس الطريقة. المنطقة اللي قدام أنا سايباها فاضية عشان هي من قدام ما بتكونش نفس اللون، من قدام بيكون لونها مختلف. طبعا بسيبها تنشف بعد ما عالجت الفروق. بعد ما نشفت ابتديت أعمل لها تفاصيل وشها. نحاول نعمل عجينة السكر بالشكل المطلوب أو بالحجم المطلوب، يعني تجويف العين نشوفه قد إيه ونعمل على قده بالعجينة اللي لونها أصفر. ده هيكون مكان عين بامبي.
والبق نفس الكلام، هنعمل برضو عجينة سكر على شكل البق، هيكون بارز لبره شوية، فنحاول نظبطه على قد ما نقدر ونثبته بالخشب الصغير اللي هي خلة السنان عشان تكون ثابتة كويس وما تقعش. بق بامبي من جوه بيكون احمر شوية، فانا لونتها بألوان طعام. والشعر بتاع بامبي بيكون لونه مختلف شوية. دلوقتي هنعمل الودان. ودان بامبي من ورا لونها بني ومن قدام لونها مصفر شوية، فأنا عملت عجينة بني فوقيها عجينة صفرة، بعدين لونتها باللون الأحمر وعملت أطرافها بالأسود. بامبي في الصورة كان عندها من ورا خط، فأنا عملت زيه بعجينة السكر. وبعدين الديل. وبعدين النقط اللي على جسم بامبي نقطع مربعات صغيرة كلها نفس الحجم، وممكن اللي في الآخر يكون حجمهم أصغر شوية. بعدين نعمل الأرضية أو الجنينة اللي واقفة عليها بامبي. طبعا هي مش لازم تبقى كلها قطعة واحدة تتفرد على الأرضية أو القاعدة بتاعة الكيك، احنا ممكن نعملها على مراحل. بعدين قطعت القاعدة بتاعة الكيك عشان تبقى على شكل وردة، ما يبقاش ليها حدود بارزة. برضو بعدين عملت شوية ورد وفراشات كده واقفين حوالين بامبي عشان تبقى واقفة في جنينة في جو كويس، في جو ربيع. ودلوقتي هثبت العينين. برضو عملت عجينة بيضة فوقيها عجينة بني فوقيها عجينة سودة عشان تعمل شكل العين، ونقطة صغنونة لونها أبيض دي بتخلي الشكل كأنها حيوية أكتر. وبعدين رموش بامبي برضو عجينة سكر لونها أسود، وبنقطعها بالمقص، بنشرشرها من الحرف بحيث يبقى شكلها شبه الرموش. رجلين بامبي بيبقى ليها زي كعب صغير، فبرمت عجينة سكر ولفتها حوالين رجلها من تحت، ادت نفس الإفكت ونفس الشكل بتاع بامبي الحقيقية. وده شكلها النهائي، شكلها جميل جدا وبتهيألي مش صعب أبدا نعملها في البيت. عملت فراشة كده واقفة على مناخيرها، شكلها ظريف. أتمنى التورتاية تكون عجبتكم، واستنونا إن شاء الله في تورتة جديدة من نستو تورتن. باي باي.